السلام عليكم الاخوان. بونجور توس، مرحبا بكم كاملين توجور مع جروب اون لي كينتي. دونك جينا كما صرات العاده باش تشوفوا الكينتي نتاع غدا فوندغودي لو 20 ماي 2021. غيكون ا 16h30 في رينيون ان كورس 80,000 ديال الاورو، ديبار اوتوستار 2100 متر. دونك قبل ما نشوفوا الفيديو ديالنا نتاع غدا، ما غاديش ندويو على الكينتي ديال اليوم، يلا الوحدة وربع باقي كاع ما جرى. دونك ندويو على ديال البارح ونشوفو مع الجمليات نتاع البارح. دونك نتاع البارح نعاودها لكم باش اللي باقي ما شافها يشوفها. اورد ديال تيرسي، الا درتي اكس هنا اورد ديال الكوارتي، وإلا لعبتي 7 ولا 8 طوال راه عندك اوردر ديال الكينتي. دونك هادشي اللي كاين بالنسبه للكينتي نتاع البارح، ديجا راه بارطاجيتو في فيديو اللي داز. بالنسبه لي جيمني تاع البارح، جروب اون لي فيب 4 جيمليات اللي لعبو، كان منهم هاد الجيملي 8 11 في رينيون 3 كورس 5، وكان منهم هاد الجيملي 8 9 4 راه جات 8 4 في رينيون 1 كورس 3. وجوج جيمليات الاخرين راه خسروا فيهم، دونك شطينا جوج وخسرنا في جوج. دونك شوفوا الكينتي ديالنا نتاع غدا. قبل ما نشوفوا هاد الكينتي نتاع غدا غادي نخلي لكم في ديسكريبسيون واحد لاشين يوتيوب ديال واحد السيده من العائله لا طلباتنا، هزوا ليها القناه ديالها، نكليكيو على لاطوش ابوني ونديروا ليها الجيمات ونعاونوا شويه القناه ديالها. انا غادي نخلي لكم القناه ديالها في الديسكريبسيون. دونك اللي ما فهمش شناهي الديسكريبسيون، راه العنوان اللي كنخلي لكم انا مكتوب فيه برونوستيك كينتي، غتكليكي عليه غيخرج لك الديسكريبسيون تحت منه. هذاك غادي تلقى فيه واحد الفيديو غادي يطلع لكم بالازرق، دونك عنوان، غتكليكي على داك العنوان راه ساهله عندك، وغادي تابوني لاباج. بغيتي تشوف فيديو راه فيها 2 دقائق وتخليه جيم. هادشي اللي كاين الاخوان. والكادو ديالي على حساب هادي غنديرو معكم اليوم في هاد الفيديو هذا في هاد الكينتي. دونك غادي نخلي لكم كادو في اللعب بالنسبه اللي غادي يسمع الفيديو كله. مالغري راه الكينتي صراحه صعيب، جايبين فيه العودان كبار و كما كنقولوا خرشف نتاع العودان، مي غادي نحاول باش نخلي لكم اقل عدد ديال النوامر. Donc, on commence notre quintet avec le numéro 1, c'est Eridin, l'entraîneur Garato, le driver Terry, déféré des postérieurs, mâle de 7 ans, distancé 0, 7e, 5e, 6e, 7e et 5e في la musique نتاعو. بالنسبة للمعطيات ديالو، هاد الرقم واحد كيبقى خاسر مع 4 والجوج و15. انا غادي نجي وغادي نقتلو. Et on continue avec le numéro 2, c'est Express Jet, l'entraîneur mâle Viste, déféré des 4, mâle de 7 ans, 7e, 4e, 6e, 9e, distancé 8e et distancé في la musique نتاعو. دونك بالنسبة لي هاد 2 كيبقى خاسر مع 15 5 7 6 et 9 راه سي مور. Et on continue avec le numéro 3, c'est Frisbee Dame, l'entraîneur Wester Nick, le driver Anthony Barrière. Donc mal de 6 ans, déféré des 4, عنده 3 الكورسات فيهم ديستانسي، عنده هنا 6e ديستانسي 2e et 6e. ورمو هاد العود في واحد لا كورس لقيتو ضارب الكنز، نيت نشوفوها واش لوتوستار. هنا في لوتوستار كانت في 30 في شهر 1 2021، 100,000 ديال الأورو. وموراها بقى كي ديستانسي. دونك غدا اللي بغا يلوح عليه 12 درهم يلوحها. بور مو انا في الفيديو راه غادي نقصو عليا عاود او غادي ناخدو لكم كطوكار صراحة، يعني ديجا رابح الكنز من احسن الخيول هنايا. قدر غدا يهرب ويفاجئنا ويربح، مي بالنسبه اللي كيسمع الفيديو نخسر عليه 12 درهم ويحيدو.
Et on continue avec le numéro 4, c'est Blue Lundi. Donc, l'entraîneur Sherdam, le driver Erno, on garde 10 ans, عنده 10 سنين, déféré de postérieur, عنده واحد premier هنا, عنده déslancé, deuxième et huitième. Donc pour moi, هاد الكات كيبقى رابح الان و خاسر مع السيس. ما غاديش نقتلو في خطرة, غادي ناخدو ليكم هنا كطوكار le numéro 4. Et on continue avec le numéro 5, c'est Éclat de gloire. Déféré des 4, on garde 7 ans. L'entraîneur Garcia, le driver Eric Raffin, que se prend 4e, 3e, 4e, 0, 5e, 5e, 2e et 3e. Donc, pour moi, 5 qui peut خاسر مع 15 و 6, مي ضارب 7 و 2. ما يمكنش تجي وتقتلو, وغادي ناخدو لكم هنا كأوتسايدر le numéro 5. Et on continue avec le numéro 6, c'est Detroit Castle. Donc l'entraîneur d'Ersois, le driver David Thomas, la famille Castle, déféré des 4, mal de 8 ans, un de deuxième, 7e في la musique نتاعو. Pour moi 6 كيبقى رابح 5, 2 et 4. يقدر غدا يدير لاريفي نتاعو, وغادي ناخدو لكم هنا كفافوري le numéro 6. Et on continue avec le numéro 5, c'est Colonel. Donc déféré postérieur, on garde 9 ans, 5e, 8e, 6e, déslancé premier. L'entraînement de Jean-Michel Bazar. هنا كما كنشوفو كيبقى خاسر مع 15 و 5 ورابح 2, mais pour moi راه c'est mort. Et on continue avec le numéro 8, c'est Dremoko. L'entraîneur Leret, le même entraîneur, le même driver. Kasprando 7e, distancé 0, 4e, 2e, 1er, 8e. Pour moi, le 8 كيبقى رابح 9 و 10. ما خاسر ما تشاود في كينتين تاع غدا كما كنشوفو هنايا. يعني جاي براني على كاتيجوري نتاع غدا, مي بور موا غادي نقتلو ليكم على حساب لونطرينور نتاعو و لي كورس لي داير. شوفو نزيدو نتاكدو نشوف واش عندو شي كورسة في فانسن. هاو هنا فانسن 2175 ما جاش, دونك سي مور. Et on continue avec le numéro 9, c'est Blue Dovry. Donc l'entraîneur Maquette Mel, le driver Howell, on garde 10 ans, 9e, 3e, 5e, 8e, 5e, 6e et 4e premier في la musique نتاعو. Donc le numéro 9 كتبقى ضاربو ال 8 و 7 و 5, هو ضارب 5, 4 et 10. مي انا غدا نقتلو ليكم في الكينتين, كيبقى عاوتاني خاسر مع 5, 7 et 8. Et on continue avec le numéro 10, c'est Cal Crown, l'entraîneur Malmivitz, le driver Guillermini, mal de 7 ans. نمرة 10 في لوتوستار كتكون خايبة لأن كتمشي ورا الواحد اللي خصو يحلها الطريق. دونك عنده برومي 5e, ديستانسي 4e, 3e, 4e. بور موا 10 خاسر في واحد لاكورس مع 9 و 6 ورابح 14. دونك هاد 10 هذا اول مرة ما غاديش نقتل هاد النمرة 10, وغادي نحطو لكم هنا كاوتسايدر يتلعب. صراحة العودان اللي كاينين غدا راه ماشي شي عودان نيت. Et on continue avec le numéro 11, c'est Eds Boko, l'entraîneur Hagort, le driver Baker, déféré des 4, on garde 6 ans, كتبقى 3e, premier, 6e في la musique نتاعو. pour moi هاد العود براني, دونك عود سويدي يمكن. خصنا ندخلو نشوفو نتأكدو.
شارلونتن المون. دونك عاود ديال لوطوستار ديجا داير فانسن جايكا براني على الكاتيجوري نتاع كينتي ديال غدا. بالنسبة ليا انا راه فافوري مالغري يعطيوه ليكم هما طوكار ولا اوتسايدر، انا غناخدو كفافوري ولا ما عرفتش يقدروا يحطوه فافوري، مي الأونز كيتم اختيار ديالو عندي انا كفافوري. اي اون كونتيني افيك لو نيميرو 12 سي ديال ديغير l'entraîneur Mathieu Abrevard, le même entraîneur, le même driver. Il n'est pas différent. عنده deuxième, cinquième, troisième, deuxième, neuvième في la musique نتاعو. كيبقى en garde 8 ans خاسر مع 15 و 5. بالنسبة للمزايا وخصائص ديالو 3000 مترو 2800 2100 دار 5 مع فيوليتو جيت. دونك هنا 9 مع فيوليتو و 5. بور موا هاد 12 مالغري يعطيوه ليكم هما فافوري، نقدر انا ندير ليه فحال هكا سي مور. Et on continue avec le numéro 13, Brian Madric, l'entraîneur LCL Abrevard, le driver Alexei Abrevard, déféré des 4 qui بقى en garde de 10 ans, عنده distancé premier, deuxième, cinquième. بالنسبة ليا بريون مادريك كيبقى رابح 7 بوحدو. دونك ما غاديش نقتلو لكم في خطرة وغادي ناخدو لكم هنا كطوكار. Le numéro 13 c'est un tocard pour moi. Et on continue avec le numéro 14, c'est Blackjack From, l'entraîneur Guillaume, le driver Beckard. Donc distancé 7ème, distancé. Pour moi هاد Blackjack From ما عرفتش راه خاسر مع 10 باقيين كيجريو به ما بغاوش يديوه للبطوار، راه سي مور غدا. Et on continue et termine notre quinte avec le numéro 15, c'est Violetto Jet de ferré postérieur, mâle de 7 ans, l'entraîneur Soleil, عنده premier distancé premier, troisième et deuxième. Donc انا خاسر في واحد الكورسة مع الطروة و كيبقى رابح 5 7 2 et 12. دونك بور موا الى ما ديستونساش راه هو اللي غادي يربح غدا و غادي ناخدو لكم هنا ك برومي فافوري. دونك ال15 سي ان فافوري بور مو. هكا نكونوا الاخوان سالينا الكينتي ديالنا وختمناه، خلينا لكم اقل عدد نوامر اللي هما 8. دونك خدينا كفافوري 15 11 6 كاوتسايدر 10 5 كتوكار 3 4 13. بور لي étrangers à la côté favori c'est 15 11 6, à la côté outsider c'est 10 5, à la côté tokar c'est 3 4 13. دونك هكا نكونوا ختمنا الكينتي ديالنا وساليناه. غادي نقول لكم بون شونس ا توس اي ميرسي. ما تنساوش الفيديو اللي غنخليه لكم في الديسكريبسيون دخلوا ليه. دونك تابوناو في هذيك القناه راه ما غادي تخسروا والو الا كليكيتو على لا توش ابوني. وانا راه ما عندي فيها لا ناقه لا جمال لا والو، غير السيدات طلباتني و يعني حشمت منها وخليت غنخلي الفيديو ديالها في الديسكريبسيون وصافي. دونك نتوما راكم ما غادي تخسروا والو الا درتو ابوني لداك القناه وجمعت الفيديو ديالها. وهكا غادي نقول لكم كان معكم جروب اونلي كينتي اللي ما كيبخلش عليكم بالفيديوهات نتاعو، فيديو تابع فيديو. دونك ما تنساوش اللي باقي ما تابونا عندي في قناتي تابونا وفعل الجرس باش توصل بجميع الجديد ديالو. ما تنساوش لي لايك الفيديو، بارطاجيو مع صحابكم. الله يعاونكم الاخوان.